ومرحبا بكم في حلقة جديدة من السؤدديات. abonnez-vous, activez la cloche, commentez, likez, partagez. اليوم باش نحكي لكم على رحلتي مع البوا، مي بروبليم دو بوا، عركتي مع الوزن الزائد. إذا دونك باش نحكي على السوجي هذا، جي شوازي ان انجل ان بو ديفيرون اللي هو باش نحكي على اون مالادي كي ايتي ديagnostiquée en 2013 واللي هي اسمها the binge eating disorder. l'accès hyperphagique او ما يعبر عنها بالبانج eating disorder. انا تعرفت عليه بمحض الصدفة المالادي هذه على خاطر نتفرج برشا في الكونتوني دونك لي يوتيوبر امريكان، بديت نتفرج في لي فيديو دو ميك بانك، ما نعرفش كنت تعرفوهم ولا لا، اللي هما تو سامبلومون العباد اللي خلصوهم باش ياكلوا، عباد يحطوا توابل ويشريو برشا باكله ويقعدوا ياكلوا والعباد تتفرج فيهم هما ياكلوا وما يحكيو في حياتهم. بوركوا يفون سا سورتو معناها اوكي داكور فما لو كوتي كو سي معناها il y a des vues et tout ça et qui sont payés derrière, mais j'ai pas compris jusqu'au jour où je regardais une youtubeuse américaine qui donc était en train de faire du binge et donc qui a parlé d'une maladie qui s'appelle le binge eating disorder. binge eating disorder تفرجت عليه في دوكيومنتير وعملت عليه برشا دي ريشيرش وعلى ذاك جبت لكم اليوم الخلاصه نتاع المعلومات. ما يعبر عنه بالاكسي hyperphagique en français. اذا هي c'est une maladie psychiatrique détectée en 2013. من اهم لي كاركتيرستيك نتاعها باش نرجع بعجاله على اهم المعلومات على المالادي هذه، انه فما une compulsion donc alimentaire sans méthode pour empêcher la prise du poids، معناها ماكله برشا في وقت قصير تؤدي الى السمنه فيسع فيسع. دونك هذه شنو كيس كي كوز سولا، سي لاكسي فاسيل دونك à la nourriture، عباد تاكل برشا وتشري une quantité كبيره من الماكله و donc qui a l'envie de manger mais pas pour autant qui a faim، mais juste cette envie là c'est pour se remplir émotionnellement. donc لنا باش نحكيو زاد على le côté psychique et donc le diagnostic récent de la maladie هو اللي خلى فما برشا qui souffrent de cette maladie là mais qui ont du mal encore à se faire diagnostiquer. Donc l'addiction à la nourriture joue un rôle très important. Donc on a plusieurs formes d'addiction, addiction à l'alcool, addiction donc aux drogues, addiction donc au café, mais اليوم باش نحكيو على l'addiction à la nourriture. ساعتين ياكل فيها quantité كبيرة برشا من الماكلة. Vous soyez diagnostiqué comme étant donc malade du binge eating disorder, de l'accès hyperphagique, il faut donc que vous faites une crise donc une fois par semaine au moins pendant 3 mois successifs معناها pour que vous soyez diagnostiqué. Donc لنا نحكيو على durée ou quantité في المالادي هذيا. Et donc كما قلت لكم فما un sentiment زاده de perte de contrôle qui fait que en fait وقت اللي تجي الكريز c'est que c'est bon, c'est une crise. الانسان هذاك ما عنده حتى حل اخر الا انه يمشي ياكل، سي اون كريز. علاش نقولوا اون كريز؟ على خاطر فما دي ديكلونشور. لي ديكلونشور دونك في القاموس بسيكولوجيك سي تو سامبلومون توت ايفينمون اللي هو يخلي لا كريز ال سو مي ان بلاس. دونك الانسان هذا يا اما يتعرض لايموشن فورت، يا اما ستريس، يا اما فرحه كبيره، يا اما يموت العزيز عليه. Il y a 5 critères de la maladie. Les 5 critères هذوما على حسب donc documentaire اللي تفرجت فيه que je vais mettre en barre d'infos et que vous pouvez regarder, et bien sûr qui détaille donc le binge eating disorder ou qui montre donc des témoignages de personnes atteintes de cette maladie là. يقول les 3 des 5 caractères إذا كانك تتعرف عليهم وعندك راهو تنجم تكون potentiellement حامل للمرض هذايا وعندك le binge eating disorder. Manger plus vite, 2 une satiété inconfortable, 3 donc une grande quantité de nourriture qui est avalée sans faim, 4 c'est se cacher pour manger, 5 c'est le fait de se sentir dégoûté, déprimé et c'est surtout le sentiment de culpabilité. Donc le premier critère c'est le fait de manger plus vite, c'est-à-dire que la personne elle mange vraiment sans mâcher, rien du tout، من غير ما تمرض العبد هذاك ياكل وكهو، c'est juste معناه يبلع في جرة بعضه. الحاجة الثانية انك انت تحس une satiété inconfortable، معناه تحس روحك معبي على الاخر، ماكش خاطر انت تاكل ماكش جيعان، دونك ديريكت باش توصل لك سنتيمون نتاع شبع نتاع اللي انت تتقلق. سي بون معناها هذيك هي لا سوسيتي انكونفورتابل. 3 هي une grande quantité donc de nourriture، دونك تاكل كونتيتي كبيره على الاخر من دون احساس بالجوع. 4 donc c'est le fait de manger en cachette، انك انت تتخبى باش تمشي تاكل من غير معناها ما توري العباد هذوكم. et surtout 5 donc c'est le fait de se sentir dégoûté، انك تحس روحك متقلق من اللي قاعد تعيش فيه، déprimé et surtout le sentiment donc de culpabilité. Selon les chiffres du centre hospitalier universitaire vaudois qui se trouve en Suisse et qui est classé parmi les 10 meilleurs hôpitaux donc dans le monde, docteur Lucie Favre
Elle nous a dit donc qu'il y a tout simplement 3,5% des femmes qui sont touchées par le binge eating disorder et qu'il y a 2% des hommes qui sont touchés par cette maladie. Et donc la source donc, qui est le docteur Lucie Favre, elle est citée dans le documentaire. Le binge eating disorder s'accompagne par l'obésité, s'accompagne donc par l'apnée de sommeil, les angoisses, la dépression. Il y a aussi le facteur génétique qui joue un rôle très important et il y a aussi donc la famille, l'image de soi, le cadre, l'environnement dans lequel on évolue, c'est tout ça à la fois. الى حد اليوم ما كانش في بالي اني انا كنت نعيش فيه الحاله اللي انا كانت تجيني هي سي دو بانج ايتينغ ديسوردر خاطرني انا كي كنت صغيره مش في بالي سولمون سي دو لوبيزيتي نقطه وجع الستار اكتشفت من بعد اللي انا راهو مشاكلي مع الوزن اللي هي بدات من الطفوله ومني انا صغيره من عمر ال5 سنين حتى كشي لليوم معناها ساكومبانيي دو كريس كي من هكا كنت نتخبى باش ناكل كنت حتى بعد الفطور معناها امي تمشي تخدم ولا حاجه نمشي للكوجينه ناكل بالسرقه نحل في جدير نمشي نشرب ولا حاجه نحل في جدير نعاين الناس الكل قاعدين في الصاله ولا حاجه ونمشي ناكل دونك جافي سيت انفي لا سي با باسكو جافي فان مي سي باسكو جو فولي مون رامبلير الى حد اليوم اللي تفرجت في الدوكيومونتير هذا وفهمت اللي هي سي اون مالادي مشاكلي مع البوا ما وقفتش حد الغادي على خاطرني عملت برشا دي ريجيم جي بيردو 20 كيلو جي ريبري 40 وصلت للي 120 كيلو عملت برشا دي ريجيم مشيت لبرشا دي سال دو سبور عملت ان كوتش بريفي عملت هذوكم الكل حبيت نعمل الريجيم الكل وعملت من الاصعب اللي ما تتخيلوش نتوما حلت مع البوا كيما قلت لكم بديت من الاول وسورتو سا سي اكسنتوي في السيزيام نتاعي بيريود 5 سيزيام وقت اللي انا وقتها معناها بديت فتره اللي بريسك معناها قبل البلوغ بديت جي بلوس دو بروبليم دو بوا وكثروا لي كريز وناكل اكثر وجيتي بلوس اغريسيف وكم جيتي با بيان انتيغري معناها في ليكول وكل خاطر نسمع برشا كلام خايب وديجا معناها مي بروبليم دو بوا مون كوزي دي بروبليم حتى مع لي زونفون وكل نسمع برشا سبان كلام من نوع ياسمينه يا دبه يا دبوس دغاز يا دب فلق معناها كلام خايب ياسر دونك ساعات ضرب في الساحه ساعات حاجات هكاكا غيان كو خاطر انا معناها سمينه وكل اي دونك سا في كو امي هزتني ديريكت للديتيسيان خاطر مون ماليتر كبر برشا وليت نتقلق ياسر وليت ديك تقولي كلمه بوا نولي نبكي اي دونك هزتني ديتيسيان هذيا عملت لي ان ريجيم اللي هو مشى معايا مده معينه مي كان اول ريجيم في حياتي كان اسا اكيليبري بالوقت من بعديك ما عادش نجم نمشي على خاطر بعيده وخاطر انا قلقت وعلى خاطر جو فولي بلو فيغ ديفور خاطرني عييت من اني نرى صغار الكل اللي في عمري تو سامبلومون يعيشوا في حياتهم عادي ياكلوا كل انا ديك نحط صحن قدامي ونجيبش نفطر ونتعشى حتى مع العائله الناس الكل عندها ما تقول الناس الكل عندها ما تلاحظ الناس الكل عندها راي في الحكايه ليه ما تاكلش عجين في الليل ليه درا شنيا وحياتي كلها تبدلت وليت ناكل 5 مغارف مقرونه في الفطور مش في العشاء نشرب نص لتر ماء على الخوي الصباح ناكل دي توست وطبع جبن والعشرة عندي تفاحه ونشرب شطر دبوسه ونص النهار لازمني ديريكت نفطر ولازمني غير 5 مغارف كسكسي ولا 5 مغارف عجين اللي هو ومعاهم سلطه والديسير كان بعد والاربعه لازمني كولاسيون ولازمني نتعشى غرو ماكس 6 ما نحيتش كل تبدلت وحتى في عائلتنا ولا نظام جديد اما اللي قلقني انه ما كانوش الناس الكل كومبريهنسيف اي جي سوفير دو ريغار دي زوتر سورتو في العائله الموسعه اللي هو كل ما كانت تتحط الطاوله الناس كلها كانت عندها ما تقول وفي كل اوقات كنت معناها نحس روحي اللي انا ما تمش معاملتي كيما الصغار الكل معناها لي انا ديما سؤدد عندها دي بروبليم دو بوا دونك اللي هذا يجي يعطيني دروس في الوعظ والارشاد من بعد المرحله هذيك من حياتي دخلت وقتها كوليج وكل وبديت نكبر واحد دونك وقتها قررت اني انا نعمل ريجيم خاطر عندي 20 كيلو دو ترو خاطر اونتر طون زاد وزني عن حده وزدت 20 كيلو في الميزان وبديت الريجيم هذايا وقتها بديت لي تيزان مانسور لي درينور لي سال دو سبور نتاع نمشي نعمل 3 سيونس دو سبور في الجمعه جي بيردو لي 20 كيلو رجعت في البوا بارفي نتاعي معناها فريمون وليت نلبس لي جوب لي روب نلقى كل شيء ما عادش عندي مشكل في لي بوتيك خاطر قبل كنت نمشي من الباب تتلفت لي الفوندوز تقول لي ليه ما عندنيش تاي نتاعك ليه ما نخدموش دو غران تاي سامحني التاي نتاعك مش موجوده كل عيد صغير صغار خمس سنوات في العيد الصغير انا تلقاني كرهته على خاطر كل ما يجي العيد الصغير المشكله نتاع شنو باش نلبس الكل فرحولي انا ما فرحتش على خاطرني غزلت روحي في المرايه وما عقلتش روحي البدن اللي شفته ما عرفتوش الانسانه اللي ريتها ما عجبتنيش المرحله اللي وصلت لها مانيش فرحانه وي جي بيردو دو بوا مي جو سوي با كونتونت سي با moi mais qui est cette personne c'était ça surtout ou ça arrive tout le temps où j'ai déjà entendu ça في plusieurs documentaires chez des anciens obèses qui disent que حتى بعد ما عملوا سليف ولا البايباس العباد هذوكم ils ont perdu beaucoup de poids mais c'est pas pour autant que leur image elle a changé pour eux معناها l'image qu'ils reflètent chez les autres
oui elle a changé, mais l'image que eux ils portent sur eux-mêmes, en fait sur leur personne, elle n'a pas changé parce que tout est cérébral et tout se passe à l'intérieur. ومن بعد مع العمر وكبرت وزدت كبرت دونك ومرحله انتقاليه خاطرني خذيت الباك نتاعي وطلعت نقرا فاك وخرجت من دارنا دونك كيف طلعت نقرا فاك وبحكم البعد وكل ما نجمش نقعد مع دارنا اي دونك وليت نعيش في الفويي كي البنات الكل في تونس نفطر ونتعشى وحدي نتصرف نطيب وكل ودونك وقتها بديت في مرحله جديده قررت باش اني انا نوقف لي ريجيم الكل وقررت باش اني انا ما عادش نحسس روحي بحاجه اسمها فرستراسيون خاطرني عانيت لمده نقولوا نحنا 10 سنين من حياتي وانا انسانه محرومه ما ناكلش الحاجه اللي نحبها قلت تو سامبلومون اليوم هذا الكل باش يقف باش نولي ناكل اللي نحب وكيف ما نحب ووقت اللي نحب وبحكم القرايه والريتم اللي كان صعيب عليا خاطرني اول عام ويونيفرسيتي وحاجه جديده ونحب ننجح وجو في تو مون ماكسيموم وكل دونك وليت دخلت في السيركل نتاع لي نوي بلانش نتاع اني انا نقرا نروح نريفز ناكل مخر نقوم بكري ساعات ما نرقدش نعمل دي نوي بلانش وقتها بديت مقرونه نص الليل وبديت نسمن داكشي وصلت لدرجه 120 كيلو نهار اللي طلعت ولقيت روحي فوق ال100 نفكرها كيما عندي تو انا نهارتها سي بون ما عادش نجم ما عادش مركزه معناها 100 كيلو على الوزانه ما عمري ما سخلت روحي نشوفهم معناها سخلت روحي نقول ديما اللي انا ليه هذيك المرحله اللا عوده وكانت لي فعليا مرحله اللا عوده خاطرني بعد زدت 120 كيلو معناها زدت سمنت اكثر مش حتى وقفت على خاطرني قلت اوكي داكوغ وصلت للمرحله هذه اذا فليكن ومن وقتها وليت ما ريفوز بلو ريان وما كلتي معناها ما ناكلتش كيليبري ولا جو في با ديفور معناها سي جوست كو جو في با ديفور وقعدت الحكايه هكاكا حتى كشلي قررت اني انا نتصالح مع ذاتي وصلت لمرحله معينه قلت اوكي مشاكلي نتاع البوا باش يقعدوا متبعيني اليوم غدوه بعد غدوه حياتي الكل انا من انا صغيره وانا نعاني ومن انا صغيره العباد الكل تغزل لي ديما على جنب على خاطرني عندي دي بروبليم دو بوا دونك اليوم باش جو في ماسومي et donc j'ai commencé à m'assumer et donc بديت رجعت نعيش رجعت نلبس رجعت j'assume ma féminité رجعت j'assume ce corps ارتحت بديت نتفرهد بديت je reprends confiance en moi بديت نرجع comme d'habitude et donc j'ai commencé petit à petit هكاكا mais sans frustration معناها c'est juste que j'ai décidé de m'assumer sans faire des efforts alimentaires et donc بدات الحكايه هكاكا ومن بعد نهار وانا في لحظه صفاء مع ذاتي قلت علاش ما نقررش اني انا نولي ناكل اكيليبري جوست ناكل اكيليبري لا اكثر لا اقل ومن وقتها بديت بشويه جو بيردو دي كيلو حتى كشلين اليوم نجم ناكد لكم اني انا طحت على 100 كيلو صحيح ما طحتش برشا وماهوش الهدف نتاعي اني انا نطيح على 100 كيلو ولا اني انا نمشي للبوان ايديال بقدر ما اني انا اليوم ولا الهدف نتاعي اني انا نكون مرتاحه وفي توازن تام مع ذاتي هذاك اللي يهمني. Merci beaucoup d'avoir regardé la vidéo. Je vous dis à un prochain épisode de ce diète. Likez, commentez, partagez, abonnez-vous, activez la cloche, abonnez-vous.